اليوم vlog. شنو ال vlog عندنا اليوم؟ لا، مو على التبليط، لا، سبح. وين؟ بالشط. انتظرونا، ظلوا ويانا بالفيديو. طب بوابة قلعة الراشدية. الاجواء الجميله، الوجه كانت وفيه. تحياتي، رايحين اليوم نطبش، اليوم سبح هيك هيك، حن الكوسه قلب العراق مبارك هيك. والله هاي الضباب. وصلنا الفلكة مال ناحية، تحياتي للناحية. ساعة وين واقفة؟ صار لها شهرين هاي الساعة. نية حياتي تشتغل. تعال تعال منا، تعال ورانا. قالوا ماكو عبره، راح نتبع الاشخاص اللي قبالنا، دول الولد، نروح وراهم. انا مطعوب من هنا، يعني من هنا. ترامب، تحياتي لك، والله تحياتي عباس ترامب. يخرب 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 عطش. وكان نوصل الدجله، هاي العالم جاي تسبح، يعني مكان السبح هذا دجله كلها دجله 10 20 اذا يحتاج. شباب، وصلنا، شوف هذا وصلنا. تحياتي لكم اشواقي العالم، تحياتي للعالم، هاي جاي يسبحون. يلا حنا. اسف عليك عباس. ها يلا، والله شنو هالصندوق؟ الصندوق نخلي فيه بخيار. يلا ها. يلا روح، شعرك احمر. يلا هدي عدو غلط. كملنا وصعدنا الدراجات. امان الله، الله وياكم، تحياتي، bye bye.